وقعت بقعة كلور على هدومك من غير قصد، خايف تدخل البيت او حتى فكرت ترميها في الزباله، حلك عندي وبدون اي اثر. السر اللي بتخبيه عنك شركات الملابس. هشرح الحل السحري ده بطريقتين. الاولى في حاله كان في بقعه واحده كبيره او صغيره، والتانيه لو اكتر من بقعه ومتوزعين بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، والاثنين هيثبتوا فعاليه عاليه باذن الله. الاول هنحتاج اي بخاخه، وهنجيب صبغه ملابس سودا من اي عطار. دي انا جبتها من المنشيه ب 15 جنيه. هفضيها جوه الكوبايه عشان اخد منها معلقه واحده بس، واحطها جوه البخاخه، واحط نص معلقه ملح، وابدا احط الميه السخنه حوالي 50 مللي بالتقريب كده، وهبدا اقلب كويس، اديها تقليبه كويسه، وابدا ارش في المنطقه اللي فيها بقعه الكلور واحده واحده لحد ما اوصل للدرجه اللي انا عاوزها. ونخلي بالنا من المنتجات اللي بتدعي ازاله بقع الكلور، لان بقع الكلور بتزيل صبغه الملابس الاصليه، فهي الصبغه راحت اصلا ولازم اننا نصبغها تاني. انما مفيش ماده بتشيل بقعه الكلور، لان الكلور ازال الصبغه بالكامل، فلازم تتصبغ من اول وجديد. وهنا وصلت للدرجه اللي انا عاوزها. هجيب اي ورقه واحطها هنا، واجيب المكوه ولازم تكون سخنه، وابدا اسخن على المكان اللي بنصبغه حوالي 10 دقايق عشان نضمن ثبات الصبغه. طبعا انا هنا كنت حاطط كيس جوه البنطلون عشان الصبغه ما تنتشرش في مكان تاني. الطريقه التانيه، ودي تنفع في حاله كان عندي اكتر من بقعه بالشكل ده، هرش بس على البقعتين دول لانهم فاتحين قوي، وهجيب التيشيرت وهبيته في ميه بخل لمده 24 ساعه. الخل اللي معايا ده مركز، فهبدا اخفه بشويه ميه، والخل ده هيدينا ثبات عالي للصبغه. الاول لو لسه ما عملتش لايك واشتراك انزل ادعمني عشان استمر في النشر. بعد 24 ساعه هجيب حله او اي شيء معدني واحطه على النار، وابدا افضي ميه سخنه، وهزود الميه شويه، افضي الكميه الباقيه من الصبغه، واحط معلقتين ملح، وابدا اقلب واحده واحده. ولازم يفضل على نار هاديه كده لمده نص ساعه، مش لازم خالص الميه تغلي، المهم تكون سخنه بدرجه حراره 80 تقريبا. ولو حابين اشرح ازاله بقع الكلور بالوان تانية قولولي في التعليقات. ابدا اشطفه كده كويس اكتر من مره، حوالي 3 مرات. وسيبك من اللي بيقولك حطه في خل بعد الصبغه، الخل بيكون قبل الصبغه مش بعدها، عشان نضمن اعلى جوده للصبغه. وانشره من غير ما اعصره، لازم يبقى مبلول كده وياخد راحته لحد ما ينشف عشان نضمن اعلى جوده للصبغ. دي تشتري جديد بقى وانت تقدر تجدد القديم بسهوله. وهنا بقى النتيجه النهائيه. قولوا لنا رايكم بالتعليقات، وما تنساش الاشتراك واللايك.